تفضل عبد العزيز ومنصة لك. الحين بقرا لكم بالشيخ الأول خالد الجليل. ما شاء الله جميل. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. ما شاء الله تبارك الرحمن. غيره؟ ما شاء الله. والشيخ الثاني عبد الرحمن السديس. جميل. ما شاء الله. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. ما شاء الله تبارك الرحمن. الشيخ الأخير ماهر المعيقلي. جميل. تفضل. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين. ما شاء الله تبارك الرحمن. طيب غيرهم ما شاء الله المؤذنين. وبختمها بأذان المؤذن الشيخ. ختم ودنا تكمل ما شاء الله. بأذان الشيخ محمد أحمد الدغريري. ما شاء الله. الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله. ما شاء الله. جميل جدا ما شاء الله تبارك الرحمن. انتهيت؟ انتهيت. ما شاء الله تبارك الرحمن. جميل جدا يعطيك العافية. شكرا جزيلا لك. صراحة أدهشتنا وابهرتنا. ما شلنا فاسمعنا والله انا من ورا بغى الدمعه تنزل ما شاء الله تبارك الله. وش هالزين يا عبد العزيز ما شاء الله تبارك. انا اقول للجمهور ولكل من يشاهد يذكر الله ويقول ما شاء الله تبارك الله على جميع المواهب على جميع من هم معنا في المنصه. نشوف راي لجنه التحكيم. لجنه التحكيم استاذ زيد قاطعتك اسف. تفضل معك مايك. عبد العزيز ما شاء الله تبارك الرحمن. انا بالنسبه لي اقف احتراما لهذه الموهبه. ما شاء الله. كل امنيتي حقيقه كل امنيتي اني اصلي خلفك في احدى المساجد في قادم السنوات. ما بقال الايام لان توك صغير لكن قادم السنوات. ان شاء الله من 5 إلى 10 سنوات ان شاء الله نصلي خلفك باذن الحي القيوم. شكرا عبد العزيز. شكرا لحضورك. شكرا للمنصه اللي اظهرت لنا هذه الموهبه. ما شاء الله تبارك الله. يستاهل عبد العزيز. استاذ صالح. عبد العزيز الشيء اللي قاعد تسويه انت الان لا تستوعب مدى صعوبته. يعني اذا كبرت بتكتشف انك كنت تسوي شيء صعب جدا. انت تحس انه سهل مجرد تقليد لكن هو صعب وانت مميز فيه ما شاء الله تبارك الله. وقلدت القراء والمؤذن حمد دغريري بطريقه مميزه. ويعني وقفه الاستاذ زيد لحالها ما شاء الله وسام يعني تحطها على صدرك ان شاء الله الى تكبر وتصير امام زي ما قال الاستاذ زيد باذن الله. استاذ ابراهيم. انا ماني بتكلم عن التقليد ولا عن المحاكاه، بتكلم عن عذوبه الصوت ما شاء الله تبارك الله. صوتك عذب. تعرف معنى عذب؟ صوتك جميل ما شاء الله تبارك الله. زادك الله وحفظك. صوتك لابد تطوره وتهتم فيه. لما تأدي تاخذ راحتك اكثر عشان تطلع جميع ايش؟ الابداعات اللي عندك، جميع الامكانيات في صوتك تطلع معك. خذ راحتك لا تتوتر، خصوصا اذا صرت امام لجنه او بتكون مؤذن او بتكون امام او بتكون خطيب. خذ راحتك قدر الامكان. نفسك لا يصير قصير ولا يصير طويل، ها؟ حتى ما تتعب. تعرف توقف صح، تعرف تبدا صح. تمام؟ الله يوفقك يا ما شاء الله تبارك الله. من كلام الاستاذ ابراهيم كانك تقول له تنشد ولا لك في مجال الانشاد. لا انا لا انا ما احب اقحم ما احد في شيء، لكن ما شاء الله تبارك صوته عذب. طيب انا اتمنى والله صراحه لو انشد ممكن يقدم حاجه حلوه. كيف بس انا اتمنى اصلي معه امام باذن الله. الله يوفقك يا عبد. طيب الحين ناخذ تصويت اللجنه. طبعا استاذ زيد واضح من الوقفه ما شاء الله تبارك الله. انا اقول مميز ورائع وجميل. ما شاء الله تستاهل يا عبد العزيز. تستاهل يا عبد العزيز. خذ كرتك.